من شركة باور هاوس العراق نقدم لكم ماركة روكيت لجميع اكسسوارات القاعات من كرات فيها اوزان، وايضا من الغلة للسكواش، ومن كرات تمارين البطن، وايضا الحبال المطاطيه وفرشه الكروسفيت، وايضا مربعات القفز، وكل اكسسوارات القاعات ماركة روكيت لاكمال تمارين اللياقة البدنية، وايضا زيتات الدمبلص ماركة روكيت. جميع هذه الاكسسوارات متوفرة لدى شركة باور هاوس العراق للاجهزة الامريكية والايطاليه. شركة باور هاوس العراق ماركة روكيت لتمارين اللياقة البدنية والكروسفيت وايضا الكاسي كلينيك.